بيتي في احلاك الغدر امسيت ساهر ونفسي ضاجره حداني الليل بطوله والسهر والنوم كاد العيون الساهره وامست تصب الدموع مثل المطر وامجد يده ماسكه في صابره كم غدني حكم ربي والقدر وكم ضعني بوسط الخاسره قصيده كلمات الشاب امجد علي سعيد عباد البخيتي القاه تعزيه بعد وفاه والده المقبوله باذن الله علي سعيد البخيتي من ابناء الهرمه قبائل الحدا بني بخيت القصيده موجهه لاعمامه واخواله والاخوانه سعيد وصالح وسلطان القريبي على ما قدموه له الى حنا فاز ابو شمس عزفاء ابو خليل عبد الفرحان رايق حاز بيت مع تحيات تسهيلات الفائز تمام
الكسرة وعمال يا أهل الوفاء كم من نمر أنا أشهد إن مباركي ثيرة ما قلت قالوا لي أعمامي سبر ما قلت قالوا لي أعمامي سبر وإن كلمتي مر قالوا سبرة ذي الدنيا المر وذي يعمر عمر كل عين يفعل معي ذي يقدر في الصغار وانا بحاجة وجودي يحضره وانا بحاجة وجودي يحضره لكن نبي قد توفى واكتبر كل المطالب معي متوفره وما تعسر عليهم يسرا وطول عمر أبهاش القدر أخواني يا أهل القرون العصرة والختم صلت على سيد البشر وأصحابها أهل الوجيه الطاهرة للتواصل مع فايز أبو شمس على هاتف 7216-4090 أو 7111-5004-90